صار يومين ما اجتني مكافآت على تطبيق بلي، فاليوم شوفوا اجتني مكافأة، استوني يلا دريت بيها. شوفوا بيش الساعة هسه، الساعة هاي 6:03، استوني يلا دريت انه اكو مكافأة من الساعة 6 الصبح الى الساعة طبعا يكون بينكم بالتصوير الى الساعة 12 بالليل. اذا اخذ اربع رحلات احصل 7000، واذا اخذ ثمان رحلات احصل قد 14,000. فانا هسه سويت رحله، طبعا بالصدفة سويت رحله وشفت المكافاة، فهسه خليني اروح اخذ المكافآت، ان شاء الله اسويها ثمان رحلات كلها، لان بلي بي طلبات هواي. لقيت لك مكان. هم زين، اي لقيت مكان على نفس ال location. اي نعم. وهاي الرحلة هسه اجتني الثالثة من الجزائر، من يم شنشل، بس نعبر الشارع ل 14 تموز. خليني اروح اخذهم للمكان اللي يريدونه. افشل شغله بتطبيق بلي انه انت لازم توصل للنقطة اللي محددها الزبون يلا يحسبوا لك الرحلة اللي عليها مكافاة. مثلا هسه شوفوا انا منزل الزبون، بس لازم اوصله، العفو، بس لازم اوصل انا هسه الزبون ما موجود وياي، بس لازم اوصل لهاي النقطة يلا انهي الرحلة. انا هسه ما ناهي الرحلة، خليني اراويكم شلون ما ناهي الرحلة. طبعا هاي باع، شوفوا انا حاليا هاي الرحلة موجودة ما نهيتها، لان الزبون محدد شكل ووصل مكان شكل، يعني وصل اقرب من المكان اللي محددة، فانا لازم اروح لهذا المكان اللي قلت لكم عليه. طبعا هي 3750، دفع 750 بالبطاقه والثلاثة راح يدفعها، فلازم اوصل للمكان هذا، وهسه حاليا المغرب وازدحام، لازم اوصل هذا المكان يلا يحسبوا لي الرحلة اللي تنحسب عليها مكافاة. حاليا 9:15 او 16 دقيقة. انا شنو كملت؟ كملت حاليا 5 رحلات، يعني بقالي 3 رحلات واخذ المكافاة كلها اللي هي 14,000. هسه حاليا انا اخذت 7000، خليني اشوف اقدر اخذ المكافآت الرحلات كلها او ما اقدر. الساعة 10:04، الرحلة السابعة، بقت لي رحلة واحدة. شلونك قلبي؟ حياك الله ميته. دقيقة مو؟ اذا ما وصلتنا السيارة نصعد بالطيارة هليكوبتر. لا انا طيرك من الجزائر. انت اذا في طير قز قل لي ما عليك. شلون تريد؟ اول سيطرة غير. حاليا الساعة 11 بالليل، طبعا انا خلصت كل الرحلات اللي المفروض اسويها. طبعا هسه انا سويت 8 رحلات، شوفوا مرسوم عليها علامة صح لون اخضر. باكر ان شاء الله يعطوني 14,000 مكافأة من غير الشغل اللي اشتغلته. طبعا انا اشتغلت 25,000 ويا ال 14,000 يصير 39,000.